السلام عليكم. اليوم غنديروا واحد السلسله ديال التمارين في درس ليزيكواسيون المعادلات. اذا ناخذوا ورقه بيضاء ونبداو باول تمرين. On considère l'addition suivante où x représente le même chiffre. ها هي l'addition، يعني l'addition هي الجمع. Trouver x en posant une équation. ناخذ ورقة بيضاء. إذا شنو قال لنا في التمرين؟ نحطوا العملية ديال الجمع أولا. نشرح لكم التمرين. عندنا هذه عملية الجمع، والمطلوب منا أننا نوجدوا هاد إكس، والمعلومة اللي عندنا هو أن إكس représente le même chiffre، يعني نفس الرقم. إذا جينا نديرو هنا الجمع، 7 زائد 8 هي 15، زائد 2 17، زائد 8 25، زائد 6 31. إذا نحول واحد، الاحتفاظ كيبقى هنا. 5 زائد 3 8، زائد 7 15، زائد 8 23، زائد 8 31، زائد 9 40. ها الصفر، الاحتفاظ 4. عندنا هنا غنشوفوا 19، ما ندوزوش لهذه، نخليوها ندوزو لهاد 19 باش نعرفوا الاحتفاظ شحال كان هنايا. 5 زائد 7 12، زائد 3 15، زائد 2 17، زائد 1 18. اذا هنا كان الاحتفاظ هو 1، يعني 1 يعني هاد لو شيفر هذا 9 واحتفظنا بواحد. اذا الجمع ديال اكس زائد اكس، نكتب لكم بعمليه مبسطه باش زائد اكس زائد اكس يعني 5 ديال الاكس زائد 4، الاحتفاظ اللي بقى لنا من هنا تساوي 19، لأن 9 اللي كتبنا والاحتفاظ. إذا 5 1 2 3 4 5، 5 إكس زائد 4 تساوي 19. إذا 5 إكس كنحيدو هاد، كنزيدو ليه المقابل ديالو باش كيعطينا صفر، وفي الطرف الآخر حتى هو نزيدو نفس الرقم. إذا 5 إكس تتساوي 15. كنقسمو على 5، حنا قرينا القواعد، إكس تساوي 3. إذا هما قالوا لنا trouver إكس en posant une équation. هذه هي l'équation pour trouver إكس، ولا solution هي هذه إكس هي 3. إلا عوضناها ب3 هنايا، 3 زائد 3 6 9 12 15 و4 هي 19. 9 والاحتفاظ 1. ندوزو للتمرين الثاني. Trouver 3 nombres entiers pairs consécutifs dont la somme est 696. قالوا لنا نوجدوا 3 د الأعداد صحيحة، بير يعني زوجية، كونسيكوتيف يعني متابعة، دون لا سوم اي. إذا إلا بغينا نديرو عدد زوجي، حنا غنختارو إكس هو العدد الوسطاني يكون زوجي. إذا زوجي شنو هي؟ كيكون قابل للقسمة على 2، عكس الفرضي. الا خدينا باش يجيكم ساهل، ها نتوما غتشوفوا ناخذوا 3 د الارقام زوجيين. ها هي 2 4 6. حنا غنديروا 4 هي اكس، ها هي اكس. اذا الرقم التالي اللي قبل منها
باش كنعوضوه؟ لا كتبنا بحسب اكس. اذا هو اكس ناقص 2. هي 4 ناقص 2 كتساوي 2. اللي موراه اللي كيتبعوا ولكن زوجي ماشي 5، حيت 5 فردي. اذا اللي تيتبعوا العدد الزوجي هو 6. شحال زدنا هادي؟ شنو خصنا نزيدو ليه؟ خصنا نزيدو ليه 2. هنا كنقصو 2 وهنا كنزيدو 2. اذا اكس زائد 2. هما قالوا لنا ان لا سوم ديال هاد لي 3 نومبر اونتيي بير est égal à 696. يعني الكتابة الصحيحة هي هذه x ناقص 2 زائد x زائد x زائد 2 تساوي 696. نحيدو الأقواس. x ناقص 2 زائد x زائد x زائد 2 تساوي 696. كل عددين متقابلين رقمنا في الدرس السابق كيساويو صفر. اذا تبقى لنا 3 اكس تساوي 6 9 6. غنقسمو على 3 باش تبقى لنا اكس. اكس كتساوي 232. اذا حنا عرفنا دابا اكس كتساوي 232. اذا العدد اللي قبل منها اكس ناقص 2 هو 230. اكس زائد 2 234. وها هما الارقام الزوجيه لي 3 نومبر اونتيي بير كونسيكوتيف اللي الجمع ديالهم غيساوي 696. ها هو 230 نقصنا 2 3 2 3 4. تسمح الا درنا ليهم الجمع 3 6 9 2 4 6. أرقام متتالية والمجموع ديالها زوجية كلهم كتقبل القسم على 2 والمجموع ديالها 696. ندوزو للتمرين الآخر. لا somme de deux nombres entiers est 675. الجمع ديال جوج الأعداد صحيحة كيساوي 675. x زائد y تساوي 675. En ajoutant 48 à chacun d'eux, l'un devient le double de l'autre. إذا حنا نزيدو x نزيدو ليها 48 غتولي تساوي الدوبل ديال y. قالوا لنا الا زدنا اون اجوطون 48 ا شاكان دو، الا زدنا 48 لكل واحد فيهم لان دوفيان لو دوبل دو لوطر، واحد فيهم غيولي الدوبل ديال الاخر. ديتيرميني سي نومبر. اول حاجه احنا كتبنا لي زيكواسيون ديال لي دوني اللي عطاونا. اذا نجيو دابا نخرجوا هاد لي نومبر هادو. اكس عندنا حسب معادله الاولى اكس كتساوي 675 ناقص إيكغيك. راك عرفتو كيفاش إكس زائد إيكغيك غنقصها من هاد الطرف باش ما كتغيرش المتساوية وكنقص إيكغيك. هنا العدد المقابل ديالو كيساوي صفر. غنجيو غنعوضوها في هاد المعادلة الثانية. عندنا دابا إكس هي 675 ناقص إيكغيك زائد 48 تساوي 2 إيكغيك. غنحولو المجاهيل ناقص إيكغيك، نحولو هادي هنايا ناقص 2 إيكغيك تساوي ناقص 675
ناقص 48. نشرح لكم كيفاش هذه حيت تقدروا تقولوا لي ما فهمناهاش. الوغ هنايا حيت قلنا ان المجاهيل كيكونوا في الجهه اليسرى والعدد المعلوم كيكون في الجهه اليمنى. اذا هنا انا غنكتب 675 ناقص إكغيك زائد 48 تساوي 2 إكغيك. ياك 675 باش نلغيوها خصنا نقصو من هنا 675 ديروها هنايا. هنا خصنا نزيدو نقصو حتى هي 2 إكغيك. اذا حتى هنا خصنا نديرو ناقص، سمحوا لي ما كايناش البلاصه هنا حتى من بعد وغنكتبها مقاده. هاد الحد قادينه ها هو نقصناه هنا بعدين نقصناه هنا. هاد الحد نقصناه من هنا خصنا نقصوه حتى من هنا بقات لنا 48 ناقص 48. اذا حتى هنا كنديرو ناقص 48. هادي غتمشي مع هادي صفر، هادي غتمشي مع هادي صفر، 2 إكغيك غتمشي مع ناقص 2 إكغيك، غتبقى لنا ناقص إكغيك ناقص 2 إكغيك اللي ها هي، وغتبقى لنا ناقص 650 ناقص 48. كنظن انه مفهوم دابا كيفاش نتوما مع المداومه ومع السنوات اللي غتمروا بها راه غتوليو بوحديتكم ديروا بحال هكا بسرعه بلا ما تبقاو ديروا نزيد هذا الحد هنا بحالو هنايا كيولي هذاك الشيء بديهي من بعد. اذا ناقص 3 إكغيك تتساوي ناقص 8 و 5 13 8 و 4 12 و 7. هادو جمعناهم. اذا إكغيك تساوي كنقسمو على ناقص 3. اذا إكغيك كتساوي ناقص مع الناقص راه كتمشي 723 على 3 اللي هي 241. ها حنا عرفنا العدد الاول. دابا عندنا اكس تساوي 675 ناقص إكغيك اللي غنعوضوها بهذا العدد اللي عطاتنا تساوي 434. اذا ها حنا خرجنا اكس وخرجنا إكغيك. ندوزو للتمرين الثالث عفوا الرابع. La largeur d'un rectangle, c'est-à-dire la largeur d'un rectangle, اسمو un rectangle, la largeur d'un rectangle est égale au 5 sur 6 de sa longueur. شنو هي la largeur؟ هو العرض. و la longueur طول. إذا la largeur ديالو d'un rectangle est égale à 5/6 de sa longueur. يعني كتابة صحيحة هي هذه. Son périmètre. périmètre هو المحيط. شنو القاعدة ديال المحيط؟ هي L plus petit l fois 2. يعني الطول في العرض في 2. La largeur plus la longueur multiplié par 2. إذا نجيو نعوضوها في المعادلة. P est égal L
ماجيسكول تبقى هي نفسها. ال مينوسكول هي 5 على 6 ال ماجيسكول فوا 2. شحال قالوا لنا كتساوي؟ 198. اذا تساوي 198. نجمعوا ما بين الاقواس، هي 5 زائد 6 زائد 1 ال فوا 2. نوحدوا المقامات، غتعطينا 5 زائد 1 اللي هي 11 على 6 ال في 2 تساوي 198. إذا 11 كنقسمو هنا على جوج باش كنختزلو الجوج، بقى لنا غير الطرف اللي فيه ال، الحد اللي فيه ال. 11 على 6 ال تساوي 198 على جوج اللي هي 99. إذا ال تساوي 99 في مقلوب الكسر. علاش مقلوب الكسر؟ لأن هنا لا بغينا نخرجو ال خصنا نقسموها على 11.6، والكسر مقسوم على الكسر كيولي هو الكسر الأول، يعني البسط في مقلوب المقام، كيعطينا 594 على 11 اللي هي 54 متر. الوحدة ما تنساوش الوحدة. ال نعوضو دابا ال اللي عندنا، ال تساوي 5 على 6 ال هي 5 على 6 في 54 هي 270. كنضربو البسط في البسط والمقام في المقام، هي 45 متر. وهكا نكونو خرجنا التمرين الرابع. دوزو للتمرين الآخر. La longueur d'un rectangle est le triple de sa largeur. يعني la longueur قلنا هي L، كنرمزو لها ب L ماجيسكول، et le triple de sa largeur يعني 3 المرات طول 3 المرات كيساوي العرض. Calculer les dimensions du rectangle sachant que l'aire de ce rectangle est 27 mètres carrés. عندنا القاعدة اش كتقول؟ l'aire est égale à la longueur fois la largeur، طول في العرض. عندنا ال دابا غنعوضوها، ال ماجيسكول هي كتساوي ال 3 ال، يعني ال لا لونغور est égale à 3 triple de sa largeur في 3. شحال قالوا لنا كتساوي؟ 27. 3 ال في ال راه ماشي هي 4 ال، انتبهوا راه هي 3 ال مربع، حيت بزاف اللي كيدير هذا الخطا. 3 ال في ال تساوي 4 ال، هذاك راه الجمع. الضرب لا، ضربنا ال في ال هي 3 ال في ال هي 3 ال او كاري إيكالا 27. غنقسموها على 3 باش كتبقى لنا غير ال مربع تتساوي 9. إذا ال شحال كتساوي؟
هي نورمالمون كتكتب، نتوما باقيين ما قريتوش هاد الجذور، كتكتب بحال هكا الجذر، ولكن نتوما مازال ما قريتوهاش. اذا شنو هي ال او كاري؟ هي ال في ال. شنو هي الرقم اللي كنضربوه في نفسه باش كيعطينا 9؟ هي 3 في 3. اذا ال تساوي 3 متر. لا لارجور تتساوي 3 ولا لونغور كتساوي 3 في 3، لأن 3 ال تساوي 9. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هاد المسائل. تمرين آخر، تمرين compléter la pyramide ci-dessous sachant que l'expression écrite dans une case est la somme des expressions écrites dans les deux cases situées au-dessous. بمعنى أن هاد لي كاز، هاد جوج الجمع ديالهم كيتكتب في هاد الكاز هادي. هنا نبداو بيراميد. إلا قلنا أننا غنبداو بهاد لاكاز هادي، الجمع ديال هادو كيعطينا هادي. واش يمكننا نبداو بهاد المتساويه؟ لا، لان عندنا جوج المجاهيل. الا بغينا نعرفوا هادي، عندنا الجمع ديال هادو يساوي هادي. اذا بامكاننا نستخرجوا هذا المجهول هذا. شنو العمليه اللي كنديروا؟ الجمع ديال هادو كيساوي هذا. اذا الا بغينا نخرجوا هذا المجهول اوتوماتيكمون غنديروا الحد اللي بقى غنقصوه من الحد الاول. كتولي الكتابه عندنا هي غنكتبوا 3 إكس ناقص 5 ناقص إكس ناقص 4. باش نخرجوا هاد لاكاز هادي زائد هادي كتساوي هادي. اذا الا بغينا نعرفوا هادي غنشدوا هادي ونقصوها من هادي. هي هاد الكتابه اللي كتبت. نحيدوا الاقواس. 3 إكس ناقص 5 ناقص إكس ناقص مع ناقص كتعطينا الزائد. 3 إكس ناقص إكس هي 2 إكس ناقص 5 زائد 5. كناخدو العلامة ديال أكبر عدد وكنديرو الفرق. 2 إكس ناقص 1. إذا غنجي نكتب هنا 2 إكس ناقص 1. خرجوا دابا هاد لاكاز هادي، الخانة هادي عندنا هادي خصنا نديرو الجمع ديال هادو بجوج باش يعطينا الخانة اللي الفوق. إذا ها هي 2 زائد ناقص 1 غنزيدو عليها زائد 2 ناقص 7 إكس. دابا هادي راه تحيدات باش انا غير باش ما نطولش الفيديو. اما هي هادي راه مبقاتش متساويه، هادي غير ديال الاولانيه. نحيدو الاقواس. ناقص 1 زائد 2 ناقص 7 إكس. 2 إكس ناقص 7 إكس هي ناقص 5 إكس. ناقص 1 زائد 2 هي زائد 1. كنكتبوها في المكان ديالها في البيراميد. ناقص 5 إكس زائد 1. عندنا هنايا أوتاني واش بإمكاننا نخرجوا هاد العدد، هاد الكاز هذا اللي هنا. نعم، ولكن ماشي بهنايا لان هنا جوج المجهولين. عندنا هادي زائد هادي كتساوي هادي. اذا باش نخرجوا هادي غنشدوا 5 إكس ناقص 7 نقصوا منها 3 إكس ناقص 5. 5 إكس ناقص 7 ناقص 3 إكس ناقص 5. كنحيدوا الأقواس. هي 5 إكس
ناقص 7 ناقص 3 إكس زائد 5. 5 إكس ناقص 3 إكس هي 2 إكس، ناقص 7 زائد 5 هي ناقص 2. إذا نكتبوها في الخانة ديالها 2 إكس ناقص 2. دابا بإمكاننا نعرفو هذه، غنشدو هاد 2 إكس ناقص 2 نقصو منها إكس ناقص 4. ومثال نفس الشيء كنحيدو الأقواس، زائد 4 هي إكس زائد 2. نكتبوها في البيراميد ديالها إكس زائد 2. هنا عندنا نزيدو هادو باش كيعطينا هادي. إذا 3 إكس ناقص 5 إكس هي ناقص 2 إكس، ناقص 5 زائد 1 هي ناقص 4. ناخذ العلامة ديال أكبر عدد وكنديروا الفرق بيناتهم. هنا نفس الشيء، خمسة إكس ناقص 7 زائد ناقص 2 إكس ناقص 4. 5 إكس ناقص 7 نحيدو الأقواس، زائد مع الناقص هي ناقص هي 3 إكس ناقص 7. نفس العلامة. إذا كنديروا المجموع ديالهم اللي هو 11. قمة الهرم هي 3 إكس ناقص 11. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه السلسله ديال التمارين على المعادلات على شكل المسائل. ما تنسونيش باللايك وبالاشتراك وبالبارطاج مع الاصدقاء باش تعم الفائده.